جبدوا حكي لي، اش دخلني انا يحكي لي؟ يعجبكشي؟ هو حكى لي قال لي ضحى يعطيك الصحة، نقول والله ما تحشم يا ناصر، والله ما تحشم بسعد كرك سبيتها، سبها طيح لها قدرها. علاش ما تحاولوش تهديوا الوضع؟ هديوا الوضع، صليوا على النبي. يعطيه الصحة وهي يعطيها الصحة، هي حرة شنية تلبس وهو حر شنية يلبس. وحسبي الله ونعم الوكيل في اللي حكى في ظهري، وحسبي الله ونعم الوكيل في حكى في ناصر، وحسبي الله ونعم الوكيل اللي حكى فيها هي. زاد هي بنيه وليه، خليها تو مسكينه واكله روحها هي. انا عارفه البنية كي تبدا المراة بصفة عامة كي تصير لها مشكلة تشعل من الاول، بعد كي نجي نحكي معاها في الرسائل تو تطلع تطلب السماح، خاطر هي مش فاهمه شيء، هي مش فاهمه ناصر السرتي ومش فاهمتني انا، والتوانسه اللي معاها مش فاهمين شيء. اما انا ديما نحاول ما نطلعش فيه الترند التونسي، تعرفوا الاذاعات التونسية والتلفز وكالشكشوكات، فهمتها التلفزة فهمتها انا، التلفزة فهمتها وعرفت مشاكلها وعرفت حكايتها والله، والمشاهير عرفت عركهم. فحتى ميكس لما يعمل مشكلة مع شخص نبعد، انا نبعد ونخليه يقول صلي على النبي، وقول صلي على النبي وابعد ابعد. فعيش اختي يا عزه، والله عيش اختي، يعني نقولها لك عيش وخيتي، عيش وخيتي. كنت حابة تطلعي مش عارفه انا، ما شاء الله عليك انت ما تسحقش ترند. كان حابة تعملي ترند تحفون هكا مزيان نعطيك astuce، خاطر ما شاء الله انا راهو كي نحب نطلع ترند تو نمشي للكوجينه نعمل لك طرف كيك، تو بثك والله عملي لك كيك، تو يولي live نتاعك ندخل مع guest يولي 100,000. اما بالعرك مش حلو، مش حلو لا في وجهك انت طفله ما شاء الله عليك، ممثلة ب carrière ك بخدمتك، موديل في شانيل، مش حلو بالعرك والله مش حلو ليك انت كي تمشي نهار اخر لهدي زعيم ولا تمشي الاذاعة، انت تعاركت مع التيك ضحى ديك تعمل في التيك توك، انت قمة وين انسانه فاشلة وتيك توك وحكايات فارغة. فخلي قيمتك فوق وخليك بنيه وبعزك وبهيبتك والله. فانا ما نحبش البنية اللي توصل انك juste نتاكيو بعضنا، juste نسبوا بعضنا بس باش هاني وليت نحكي تونسي باش تفهموني تونسي، OK؟ juste نسبوا بعضنا، juste نتاكيو بعضنا. الترند التونسي، التيك توك التونسي، شكون تيك توك التونسي؟ ضحى، تسب ضحى، تطلع ورا ضحى باش تاخذ الترند التونسي. قسما بالله وليت ما عادش نحكي تونسي باش نبعد منه الترند التونسي، انا هكا وليت نبعد منه. اما تجي تحكي عليا انا وتقول ضحى ما تمثلش المراة التونسية، راهو والله راهو قسما بالله نهبط لتونس ونعمل فيديو، والله والله التوانسة الكل يشوفوه. رد بالك تقول ضحى ما تمثلش المراة التونسية، رد بالك تقولها. انت تمثل المراة التونسية وانا اللي نمثل المراة التونسية، الحمد لله يا ربي. الناس الكل تشهد على ضحى كي تطلع في التيك توك، لا عمري سبيت حد، لا عمري قللت من قيمة حد، كل واحد حر في روحه، كل واحد يختار. ربي خلقنا مش سواسية، خلق لي لونه اسمر، خلق لي لونه ابيض، خلق لي لونه. نحترموا بعضنا في البرنامج هذا. اختي دخلت جديدة في البرنامج، احترمني نحترمك. عندك كلام تحب تقوله قولوا في برامج اخرين. لحد الان ما زلت نحكي خاطرها انسانه غالية وعزيزه وبنت بلادي، ما نعرفهاش انا، اما خاطرها بنت بلادي ما نشمتش العديان وما نشمتش الناس اللي في بلاد اخرين فينا. فمالك الا بنت بلادي، ومالك الا تاج في الراس، ومالك الا تونسية، والتونسيات راهم احرار، OK؟ تونسيات راهم غالين ورانا مش رخاص. عمرها ما كانت تونسية عندها عرق تونسي وتونس العلم الأحمر هذاك رافعينه في بلادنا، عمرها ما كانت تونسية رخيصة، OK؟ فعايش أختي وربي يهديك، نقول لك كان ربي يهديك ومسامحتك على اللي قلته فيا اليوم، مسامحتك وكهو والله. سامحني كان قلت لك كلمة توجعك، أما وراس أمي الغالية لعمري وصلتك بمضرة. قلت ال guest هذاك، ال guest اللي طلعته مع ناصر السلطي، قلت له يعطيك الصحة كي طلعت، قلت له برافو يا كي طلعت، يعطيك الصحة. أحسن شيء إنك ما سبيتش، إنك ما طلعت سبيت البنت، مالها إلا بنت. فيا جماعة في التعليقات اللي عندي واللي عندها نحاولوا نصلحوا بيني وبينها هي وبين ناصر السلطي. انا باش نحاول نصلح بيناتهم، عادي هي حكاية توا، اما انا هي اللي باش تكون السبب باش نصلحوا ناصر وعزه. هي ماهيش فاهمه ناصر وناصر مش فاهمها، اثنين عندهم اختلاف في ال. شوفوا انا باش نحكي على عبسي. عبسي اول ما طلعت انا وياه عندنا اختلاف في اللهجات، اكثر اثنين guest نتاعهم محبوب. هو انا نحكي له كلمة تضحك وهو يستغرب منها، وهو يحكي لي كلمة انا استغرب منها، عيب عندي في الاردن وهو عيب عنده في الاردن، وانا عيب عندي في تونس. لكن ال guest كان محلاه لان تقبلنا بعض. تقبل، هو تقبل ضحى وانا تقبلت وتقبلنا بعض يعني و geste كان محلاه. ما فماش انسان اختلف في ال geste هذايا، ال geste اللي هو ضحى وعبسي، وهلا من زوز نعترفوا اللي هو من احسن ال geste ات. فانا عزه نحترمها ويعطيها الصحه، وهي غالطه، فاهمه ضحى بالغلط، ونقول لها اختي ايش نحكيو في ال messages، ما تخليوش الناس تشمت فينا وما تخليش، خليك عزه اللي معروفة مثلت وعملت، تخليش عركتك مع ضحى الفاشلة في التيك توك مالها الا live وات. انت راك ممثلة ومشهوره وعندك carrière كبير، تطلعش في التلفز تحكي على عملت عركة مع tiktokeuse. مالي الا tiktokeuse يا بنتي، مالي الا انسانه فاشله. انت راك انسانه كبيره، تعملش عركة مع انسانه فاشله. فنحكيو في الرسائل ونفضوا مواضيعنا، وراك غالية وراك بنت بلادي وراك تونسيه، تشرفني وتشرف كل بنيه. راني ما حكيتش عليك في ظهرك، ومستحيل نحكي في اي طفله في ظهرها. والله ما تربيت هكا، ما تربيتش هكا نحكي على البنات. كل الناس تعرف في التيك توك. والله باش نجي انا اليوم باش نعارك مع بنت بلادي ولا حاجه، ما نتعاركش مع بنت بلادي وغاليه. راه تصير كلها مشكلة مالينا الا بعضنا والله، وما تصير الا مشكله، اول واحدة تدافع عليك انا يا عزه. يعني ان شاء الله كلمتي هذه توصل لك، كان انت في ال live ولا مش في ال live ولا كان تصوروه ال live، اكيد باش يتصور، باش يطلع ترند في تونس، خاطر معروف الكلام هذا ما يفهموش الاردنيين، يفهموه كان التوانسه. فاقسم بالله ما تصير لك الا حاجه، ما تلقى كان بنت بلادك. وسايب عليك والله، وصلي على النبي، ورانا نحبوك، كنا نحبوك ممثلتنا العزيزة الغاليه، وراك فهمتني بالغلط وكهو. يوفا ال geste محلاه. الكل التعليقات، خليوا تعليقات، تسمعوني، التعليقات اللي جايين من عندها السلبيين، نحب الناس اللي عندي انا ترجع ضحى تحبك، ضحى ما حكيتش عليك بالكلام الباهي. نحب اللي جاي شي انا يرجع بكلمه حلوه، راهي تتقيد في ميزان حسناتكم. شوفي شوفي. OK. شوفي ضحى. ماكس، وقت اللي طلع ناصر السلطي معايا geste وقت انا شتمت عزه؟ عزة؟ انا شتمتها؟ لا. خلص، هاو شاهد جاي قال شوفي، ما صارت بث وصارت ترندات وانا شتمتها وشتمت بنت بلادها. خلص خلص، خليني نبدا انه فيها اللي هي بنت بلادي مستحيل نشتمها. طب ما انت ديك المرة دافعت على بنت بلادك عني لما حكيت عليها، لما قلت هاي، لما اول مرة طلعت ما كنتش انا عارف البنت، انت دافعتي عنها وانا جوزك يعني انا. انا مستحيل نبيع بنت بلادي على خاطر اي شخص، وناصر السلطي زاد اخونا وصاحبنا. فتعليقات ما نحبش انا التعليقات السلبيه، التعليقات اللي جايين من عندي انا تمشيو تكتبوا كلمة باهيه. يعطيكم الصحه، نحبكم برشا. الجراح رمالكم صندوق، الجراح كل ما فما لما يرمي صندوق. شوفي ضحى، شوفي. هكا هي كانت تحكي عليه. شو صار؟ فهميني شو صار. قالت هي سبت المراة التونسية ولا درا شنو، وهي ما تمثلش في حكاية انت ما سبيت المراة التونسيه؟ هي ما انا قلت اللي هي مش مراة تونسيه. انت قلتي لها يعني؟ انا قلت في البث نتاع ناصر. بالعكس والله انت ديك هي المرة تحكي على ال geste تاع ناصر. لا والله العظيم ما قلتي. اي الله غالب ماكس، الله غالب، احنا التوانسة راهو نحبوا بعضنا برشا ديما هكا. عزه صح، بقولوا شو عزه صح. هي تو كانت تحكي لي هي ديما تساعد في المراة، جبت التاريخ. هسه لا تقلب لي فيها ايه ولا شيء، لا تقلب لي فيها دورنك، انت قلبت لي اياها ممثله. روح انتم متابعين، روح. ربي يخليك ولدي، ربي يسعدك. اسمعوا، لاني عايشه عندكم ولاني حد شيء، فهمتوا؟ راني نقولها لكم، اما انا كلمة الحق نقولها ونخاف كان من يقص الرقبه. ف ما قلتش فيها حتى كلمه، ومستحيل نقول فيها البنية ما ضرتنيش، ما قلت فيها حتى شيء، وهذيك حرية نفسيه. الله يهدي، الله يهدي، الله يهدي، والله والله الله يهدي. ذاك باش نقولوا لازمني نجيب والله كاو غدوة شد عندك عاد الترندات الفاشلة اللي انا ما نحبهمش. نحبش ترند بالعرك، ما نحبوش ما نحبوش. راهو الترند عمره ما كان مشاكل هكا هكا في تونس، باش تطلع ترند تعمل مشكلة هكا. علاش في تونس ما طلعوش ترند بحاجة باهية؟ في تونس ما فماش واحد مشهور ما بيتوش بمشكلة، طلع واحد.